السلام عليكم بنات، كنتمنى تكونوا على خير وبخير وتكونوا بصحة جيدة. كنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله، وكنتمنى انكم تكونوا دوزتوا هذا البرد على خير وبخير، حيت صراحة داز قاصح شي شوية هاد الايامات، كان البرد والمرض داز، يعني بزاف ديال الناس اللي مرضوا خلال هاد الفترة هذه ديال الموجه هذه ديال البرد هذه مع هاد الانفلونزا. ما عرفنا واش كوفيد، الله يستر لا يكتبها على شي واحد، ما عرفنا، فقط شي فيروس جديد كما قالوا. صراحة كيعادي، لان انا بيدي مرضت البنات، كنت مريضه صراحة، ولكن الحمد لله غير بالدواء والحاجة الطبيعية باش الانسان كيتوقد شي شوية. اما هو لا رخيتي راه غادي تمرضي وغادي كيشد زعما، ماشي زعما وكيتناقل، يعني خص الانسان يرد البال. والله يشافينا ويعافينا كاملين يا ربي. المهم البنات، اليوم هذا الفيديو نتمنى ان الاعجاب ديالكم اللي غنشارك معكم فيديو بسيط، رغم دائما كنكون كنغايب عليكم، ولكن راه الظروف والوقت ما كيسمحش على داكشي، ما كنشاركش دائما معكم فيديوهات، مع اني عندي كما قلت لكم فيديوهات باغا نشاركها معكم ومونطيه واللي غادي ينزل ما كاينش. المهم الخلاصة اللي باغا نوصل لكم اليوم، بغيت نشارك معكم الصالون ديالي اللي عندي، وكنت باغا ناخذ يعني الراي ديالكم وفي هاد الصالون لاني باغا نبدلو. هو صراحة انا خديته مشري ماشي مصاوب، شريته شحال هادي وانما خرج مزيان، كنا كنجلسوا فيه وهادي، ولكن مع الوقت من ولا يعني عطيناه الدرك ولا الجلاس بزاف فيه، ما بقاش مزيان وماشي عملي، يعني ماشي عملي. هو زوين الصراحة، ماشي نقولوا راه مود هو عندي وصبر لي وباقي مزيان، وانما انا صافي طلع لي في راسي، ومع الصراحة بغيت نبدلو، بغيت نزيد له l'éponge باش يكون يعني بالنسبة للجلاس ولينا فيه كنجلسوا فيه بزاف على حسب التلفازه وهذه. المهم ما بقاش كيف حال يعني بحال الاول. المهم بغيت نبدلو وما عرفتش ان اللون اللي باغا ناخذ، لان حرفت لي. انا كنت هاد الرمادي هذا باغا ناخذ، هو راه رمادي، وكنت باغا ناخذو في الرمادي مفتوح، يعني حاليا كنقول زعما باغا نبدل اللون يكون مفتوح، ما بغيتش لون يكون غامق بحال هذا. وبغيت الراي ديالكم في هذا الصالون هذا تعطيوه لي، وكذلك من واحد الناحية بحال هذا، شنو في نظركم، واش يكون صالون عصري ولا بلدي؟ مع اني انا باغاه عصري ماشي بلدي، لان عندي الصالون مغربي، ما محتاجاش يكون عندي صالون اخر زعما صراحة، وانما المهم الراي ديالكم كيهمني، علاش لا. وبالنسبة ديك papier peint كنفكر حتى هو غادي نبدلو، رغم انني يلاه درتو يلاه هادي شي عام دابا باش ركبته، وانما صافي حتى هو طلع لي في راسي، قلت الا غادي نغير حتى ال papier peint، وهذا ما كان. وفي نفس الوقت بغيت نشارك معكم هذا ال vlog اللي بسيط. هنا بالنسبة لولادي كيف ما كتشوفوا هما يعني فطرنا مع بعضياتنا نهار ديال ال week-end، ملي كيصبحوا في الدار كنفطروا مع بعضياتنا، وكنخليهم يديروا شوية هكا الشغل، يتحركوا عادي، يعني باش كيكون واحد ما كيبقاوش غير جالسين مع التلفازه والطابلت كما كتعرفوا، فلهذا مرة مرة كنحركهم، ماشي دائما ولكن مرة مرة. المهم هذا هو الصالون البنات، بغيتكم تشوفوه معايا. انا خديته مشري، ولكن دابا حاليا كنقول غادي نعاودو، بغيت نعاودو كله وندير الثوب يعني يكون anti-tache على حسب الدراري كيف ما كتعرفوا، كيوسخوا هذا وهذا، ماشي anti-tache، هذا غير عادي الثوب ديالو الا توسخ ولا هذه دغيا كتبقى الطبعة، واخا كنمسحها وداكشي كتبقى الطبعة فيه. وهذا ما كان. وانا دابا حيتاش خديت هاد ال table basse هذه كما كتشوفوا عندي، ولا ديك ال télé ديال ال table ديال التلفزيون حتى هي خديتها مؤخرا، يعني المهم تقريبا شي عامين باش خديتهم، حيت هاد الصالون كان باقي ما كاملش عندي، وبغيت ناخذ كما قلت لكم يعني شي توب اللي يكون مفتوح باش تفتح لي حتى الجلسة. المهم نتوما عطيوني الاراء ديالكم، واش بيج مفتوح، حيت انا كنقول غادي ندير بيج مفتوح او لا ندير رمادي مفتوح على هذا مفتوح بزاف غيكون طبعا. وهذا ما كان. المهم بغيت الراي ديالكم. هذا هو الصالون كيف ما كتشوفوه، وهذه هي la table اللي خديت ديال التلفازه مع table basse ديالها، وهذا ما كان. وهنا البنات عاوتاني كاش منين سالاو خليتهم يجمعوا البيت ديالهم عاوتاني شوية. المهم نهار ديال ال week-end كنحاول انني يعني نخليهم يديروا شي حاجة لراسهم باش ما كيبقاوش دائما في، يعني كما كتعرفوا السيمانة كاملة كيكون في المدرسة. السبت والحد مرة مرة كنعطيو لوليداتنا انهم يديروا يجمعوا بيتهم، يديروا شي حاجة، يديروا شي مهام، ما يبقاوش غير التلفازه والطابليت وداكشي. كما كتعرفوا هادشي راه كينفعهم وكيعجب، يعني حتى هما كيحسوا بواحد، كيحسوا بشي حاجة داروها، فهمتوا؟ يعني راه مزيانه وصافي. هذا ما كان. وفي نفس الوقت كنعطيهم عاوتاني وقت يلعبوا شوية. هنا هاد اللعبة هادي عجبتني بزاف البنات، كنتمنى حتى نتوما ديروها لوليداتكم. كما كتعرفوا زوينة هاد اللعبة، انا كتعجبني وصراحة كتضحك، خصوصا انهم فاش كيبقاو غير كرسي واحد كيطيحوا. وهادشي اللي كاين. نتمنى ان الفيديو اليوم من الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش بال like واشتراك للفيديو، وما تنساونيش بالاراء ديالكم في التعليقات. خليو لي التعليقات ديالكم ضروري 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 في هذا الصالون هذا اللي خصني نبدل. وكذلك كنبغي نشكركم دائما على حسن المتابعة، وبقاو معايا الفيديو حتى الاخر. كيفاش تشوفوا غندوزو النهار ديالنا كله حتى الاخير. وهذا ما كان. هنايا البنات كيف ما شفتوا، يعني من بعد صافي ما سالاو لعبوا هادي العشية، خدينا واحد البيتزا، مشينا تسخرنا انا وبنتي، خدينا بيتزا في جبناها في يدنا وداكشي كان عندنا، نزلناه وتفرجنا فواحد الفيلم ديال الاطفال هيدا، وتفرجنا مجموعين كما قلت لكم. النهار ديال ال week-end ديما كنكون بعض المرات هكا، يعني كندير معاهم هاد كيكون النهار ديالنا هكذا كيدوز شي مرات، باش عاوتاني كيبدلوا الروتين ديال المدرسة. وهذا ما كان. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش بال like والاشتراك للقناة، ومع السلامة في فيديو اخر.